السلام عليكم، اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. الآن مطر في منطقة القبلة، زخ قوي ما شاء الله. يا الله ارحمنا برحمتك يا الله بحق محمد وآل محمد. يا سيد محسن، شنو هسه يمكم ماكو بسوق المسطر؟